عباس تهمر يقوم نبي يوتار شرطة خريب اسمكم خلى شرطة نال أرقامك عباس قبل بس موسى سورة جماجدنا كلاهم ولكن سورة الأدمسهم يعمى السنة كربلاء دم تسبينه سكن سيدين نشاكبه وجد محمد المصبيان باس نها شاكبه ما سيد نها يرفع عباسي لبين الشولة وشولة شولة نها كاتو حسين اسكو بيدو نها سيد اسكو بيدو نها علي أسر اسكو بيدو عباسي شوف وزناس شاكر وبيدو شداس شخص خيمة قايد ولا شاكر اسخبرار نشوف هنوزو بيجي رئيسي مخالينا لمن جمع مرنا عباسي مانينو خيمة قايد عباسي ديني حسين اسكو بيد عباسي ديني سكينيس بلاك بيد رجال موسكم سيد خيمة قايد الذي قافو الرحمن النفط شاكي سينا تهجم قادر يقال خيمة قايد شخصا يرمنا سينيسي سامني جيكي بھاونا نبيوسو الرقيق عشارة يعني يمو عباسي نعرفو أمريكا عباسي عباسي برانا بس أرمنا استقبنا أتاجر خندق الرؤوس ولكن يا ما يودي الرؤوس إشارة يعني يمو أبو الفضل العباسي خليل عباس شهيد مالك يمو يمو حسين شتهم على البرعيك عباسي لقمي توبة الأمور ولكن يمو أبو الفضل العباس شوفنا شاكرمو يديك يمكن نمسي سوكر نمسي ينكر دريوس موادا شاكرمو دفضو وزرين دو شاكر کے بولت عباسی کے بولت عباس برداشت کن شخص بار بار سجنا طریقی کنا شاکر کو دیتو ولكن امید نام سن پر اونچی کی دجا شاکر کو عباس خان لگایا عباس میں کو سکتا یا نہیں شجاعت دو یا نہیں بہادر یبتلو ومیانا نربوشیرا اصل روس ملعون نرمیگا لپیتو نملعون ببچین رفتا نرمیگا لپننا نرمیگا لپنسی نرمیگا لپس بلن اشارت
माशाल्लाह जवान कुछ माशाल्लाह siapa ya? Dari lagi saya bukan sih dia.